عندما يكتمل نمو الجنين ويقضي الشهور التسعة في بطن أمه، يبدأ الرحم بالانقباض لدفع الجنين إلى الحياة الخارجية، وهذا ما يسمى بالمخاض. فعملية المخاض هي اتساع عنق الرحم ليتمكن الجنين من الخروج. تتراوح مدة عملية المخاض من 8 إلى 12 ساعة، هذا للبكر، وينبغي أن يتسع عنق الرحم إلى 10 سنتيمتر مما يسمح بخروج قطر رأس الجنين. وللولادة مراحل مختلفة، تبدأ بمراحل الطلق الذي يوسع عنق الرحم، ثم مرحلة خروج الجنين، وتنتهي بمرحلة خروج المشيمة. وعلى الحامل التهيؤ ليوم الولادة، فيوم الولادة هو جني ثمار 9 أشهر من الحمل والعناء. وكثير من الأمهات يبحثن عن أطعمة ووصفات لتسهيل عملية الولادة وتقوية الطلق. في هذه الحلقة سوف نذكر لحضراتكم بعض هذه الأطعمة والوصفات. الطعام الحار والأطعمة الغنية بالتوابل، تحفز هذه الأطعمة الرحم على الولادة. الأناناس، يحتوي الأناناس على إنزيم البروملين الذي يلين عنق الرحم، لذلك ينصح بتناول كميات كبيرة من الأناناس لتحفيز الرحم على الولادة. التمر، تقوي المواد المنبهة والمنشطة الموجودة في التمر عضلات الرحم في الأشهر الأخيرة من الحمل، وتساعد على انقباض الرحم عند الولادة من جهة، وتخفف كمية النزيف الحاصل بعدها من جهة أخرى. ويعد التمر من أجود الأغذية المناسبة للنفساء والمرضع، وذلك لأنه يحتوي على عناصر تخفف الكآبة، وفي الوقت نفسه مفيد جدا للرضاعة الطبيعية، فهو يكسب الرضيع الصغير صحة جيدة ومناعة قوية. الكربوهيدرات، ينصح بتناولها أثناء عملية المخاض، هذا لأنها سهلة الهضم وتمد الجسم بالطاقة وذلك ببطء، وتساعد الرحم على الانقباضات. ولكن تنصح الحامل بتجنب تناول بعض الأطعمة قبل الولادة لما لها من آثار سلبية على صحتها وصحة الجنين. من هذه الأطعمة ما يلي: الأطعمة الدهنية، فيجب تجنب الأطعمة الدهنية أثناء عملية المخاض أو قبله، فهي ثقيلة على المعدة وهذا غير محبب قبل الولادة. وينصح كذلك بتجنب تناول الأطعمة الغنية بالسكريات، هذا لأنها تعطي طاقة سريعة للجسم لكنها لا تدوم طويلا. المشروبات الغازية، فتعد المشروبات الغازية خيارا غير جيد، هذا لأنها تسبب حدوث الغثيان. وهناك العديد من الوصفات الطبيعية المفيدة على الأطعمة التي تعمل على تسهيل عملية الولادة، ومنها الآتي: مستحلب اليانسون، يستخدم مستحلب اليانسون لتقوية الطلق أثناء عملية الولادة، وبهذا يسهلها، كما يفيد في تهدئة أعصاب المرأة وإبعاد القلق عنها إلى حد كبير أثناء عملية المخاض. ويشرب اليانسون بعد حدوث الطلق مباشرة لا قبله، وذلك عن طريق نقع ملعقتين من اليانسون في كوب من الماء المغلي مسبقا، مغلي أوراق المرامية، فيستخدم لتقوية الرحم وتخفيف آلام الولادة، وذلك عن طريق غلي ملعقة كبيرة من المرامية ثم وضعها مع مقداره كوب من الماء، ومن ثم تترك 10 دقائق قبل تصفيتها وشربها. مستحلب رجل الأسد، تؤخذ ملعقة صغيرة من مطحون عشبة رجل الأسد والتي تعرف باسم لوفة السباع، وتوضع في كوب زجاجي ويصب عليها الماء المغلي فورا، وتقلب جيدا وتغطى لمدة 10 دقائق ثم تشرب لتخفيف ألم الولادة. زيت بذور الكتان أو ما يعرف بالزيت الحار، ويستخدم عن طريق أخذ ملعقتين كبيرتين منه لما له من أثر كبير في تسهيل عملية الولادة، وهذه الطريقة مضمونة إلى حد بعيد. خلطة من الأعشاب، تخلط كميات متساوية من مستحلب اليانسون مع الكراوية والشمر والإهليج والبلح الكابلي الهندي، ومن ثم تطحن وتحفظ في علبة محكمة الإغلاق، ويؤخذ من هذا الخليط ملعقة كبيرة ثم تنقع في كوب من الماء المغلي. ومن الممكن تحلية هذا المشروب بالسكر، ويشرب قبل موعد الولادة المنتظر ب3 أيام، ويكرر شربه يوميا حتى تبدأ عملية المخاض، مما يسهل خروج الجنين ويخفف آلام المخاض والولادة. الحلبة، تقوي الحلبة عضلات الرحم وتزيد مرونته، وبذلك فإنها تسهل عملية الولادة. ورقة التوت، فتحفز الرحم على الولادة ويمكن استهلاكها على شكل شاي أو أقراص. الكهوش الأزرق، ينصح بتناوله لمن أراد تسريع الولادة، حيث يعمل على تحفيز قوي لانقباضات الرحم، حيث يعد محفزا قويا لانقباض الرحم، ولكن يجب عدم تناول جرعات كبيرة منه، ويفضل استشارة الطبيب قبل أخذه. البقدونس، يحتوي البقدونس على مواد منشطة للرحم، بمعنى أنها تقوي انقباضاته، وبذلك فإنه يمكن أن يساعد في تسهيل عملية الولادة وتسريعها ويخفف من آلامها. ويحتوي البقدونس أيضا على مادة الإبيول المحفزة للرحم والمستخدمة للإجهاض. زيت الخروع، يحفز زيت الخروع الرحم على الولادة، وعلى الأم الحامل أخذ الحيطة عند تناوله لأنه قد يحدث الغثيان والإسهال. لكن هناك بعض النصائح
التي يمكن الأخذ بها لتسهيل عملية الولادة. المحافظة على اللياقة البدنية، فالحوامل اللواتي يتمتعن بلياقة عالية ويحافظن على لياقتهن سيكون ألم الولادة لديهن أقل، كما ستكون الولادة طبيعية أكثر فلا يحتاجن تدخلا طبيا كبيرا. دورة تحضيرية للولادة، تهيئ هذه الدورة المرأة الحامل وتثقفها بمعلومات أكثر عن الولادة وتخفف القلق عندها، وهذا بدوره يسهل الولادة. وتفضل المشاركة في دورة ذات عدد قليل لا يتجاوز 10 حوامل من المشاركات، على أن يكون المدرب له كفاءة عالية ومعترفا به في هذا المجال. أخذ مرافق مقرب من الحامل ليساعدها أثناء عملية الولادة ويكون مهيئ نفسيا للدعم والمشاركة. استعداد الحامل لعملية المخاض والولادة، حيث يمكنها أن تسترخي وتشغل نفسها بنشاط محبب مثل المشي، وذلك للتخلص من التوتر أثناء فترة انقباضات الرحم وتوسع عنقه، لأن ذلك سوف يرهقها. أخذ وجبة خفيفة قبل عملية الولادة، هذا لإمداد الجسم بالطاقة اللازمة أثناء عملية المخاض، على ألا تكون الوجبة دهنية أو صعبة الهضم، لأن المعدة الممتلئة قد تسبب الشعور بالغثيان والقيء أثناء الولادة.